داير امشي المدرسة بكرة، داير الاقي كل اصحابي بكرة، احتمال الاقيها بكرة، احتمال امسك يدها بكرة، فما تموتني برصاصة جناب، وانا شافع ما فاهم سياسة جناب، والحجة حتقلق في البيت جناب، واخوي الكبير مات شهيد جناب، وخلينا اعيش خلينا اعيش، انا قاعد اجي الاول ما قاعد اجي الطيش، خلينا اعيش خلينا اعيش، انا حكبر وابنيه خلينا اعيش خلينا اعيش يا جناب. داير الاقي كل اصحابي بكره، احتمال الاقيها بكره، احتمال امسك يدها بكره، فما تموتني برصاصة جناب، وانا شافع ما فاهم سياسة جناب، والحجة حتقلق في البيت جناب، واخوي الكبير مات شهيد جناب، وخلينا اعيش خلينا اعيش، انا قاعد اجي الاول ما قاعد اجي الطيش، خلينا اعيش خلينا اعيش، انا حكبر وابنيه خلينا اعيش خلينا اعيش يا جناب، خلينا اعيش يا جناب، خلينا اعيش يا جناب، خلينا اعيش يا جناب.